شبك جهاد؟ ما في شيء أخي، ما في شيء. لك أخي كيف ما في شيء وأنت مبين عليك؟ ما بعرف يا زيد، اشتقت لحارتي ولشغلي، اشتقت للبلد. لا تخجل أخي، ولعلماء. إيه ولعلا. أنا السبب؟ لا زيد، أنت ما دخلك. بلا أخي بلا، دخلني. الله لا يحرمني منك زيدو. بدك تعرف شغلي، أنت أغلى من أغلى شيء بحياتي. بعرف جهاد، بس القصة إنه أنت بس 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 قوم روح لعند تالين، هلا بتكون قاعدة لحالها، وأنا بعرف شو يعني الواحد يقعد مع حبيبته لو دقيقة زيادة. قوم. بشرفي يا جهاد، بس اتجوز ويجيني. بس بعرف، بس تتجوز ويجيك صبي رح تسميه جهاد على اسمي. بعرف يا أخي، قوم روح، قوم روح لعند حبيبتك. لك الله يخلي لي اياك. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.